زناب قربا اوان حيل ايرترا زسفرنسو 35 علمنا خاب زلوا بلصات حيلات تواقعت نفرت حنت خوينن إرترا نتبي إثيوبيا زقرب زلو ناي أف دق بحر حتوتات ملو بملو كم تنزقون تمالي إرترا عندي هير فينا تخفيتو من قصدي هلوني بان تايروس بلايروس الفكر نيرو جيجنا كوي كنا برا دم إثيا جيجنا كوي لنا بنسل حدا بوليتيكان أنقان تمهرتن زيت أجابت كاب سرقيا العلم بزعبا أنا مش ندايات ما حدا ولا عيت تصدق 4 يوم دقيقة كم سخوني قلنا صباح زيومون خلوتن أزاربت خينون زوال زعباتات بحسابكم رينا فلما قنا نزا فيديو لايك كومنتو مع حسابات نزلوكم أبوتا مهابر إيتو حساباتكم نقتحدقون ندحر دا سبسكرايب زي قوركم هاليكم دما نزا شانال زيا سبسكرايب مالكم الرقاقتو قرن أفريقيان كباب قايح بحرن زرقو زلو جيوبوليتيكاون وتادراون وطري أبز قدسلو زلوان إرترا عاقم مكلخال سماياتان معواي زمنا ونفرتو قسو 35 كاوروسيا 5 عتقد تادراون منشتات تنتن تحبيرهم زناب قربا اوان حيل إرترا زسفرنسو 35 علمنا خاب زلوا بلصات حيلات تواقعت نفرت حنت خوينن بلعلنا من متطان عقمن زمناوي ناي رادار إلكترونيكا وكينات تكنولوجين كمون أبنو حقت علاماتات بتخكلنا موقع خيلتن زفلتاين زي معتق زمناو أطوار زي إرترا سمايات كللان قمقم قاح بحرن قاب زخونا سقات بعد أمامان وخونتات نمكلخال زعلم مخاني قلت فلاي أبز أوان زي أبقرن أفريكا بفلاي دما منقسي تيبيا بزعبا قاح بحرمونان ودبن بزملكة زوري زول دليت كمون زكايد زولنا يمتقعت درونات معتق صعبو إرترا نزي ببقعات نمكاتي عقماتهان زلا يبلو بوليتيكا تنتنتي وتدراو كيلاتات بوغنن كم زبر هو متاو نفرتي سو 35 حيل اير إرترا نتي أبز وقرن أفريكا زولنا أطوار حيل ميزان بعوي يخيريو إذا نفرتني إرترا بللتاني أير كم زهلوا بمقبار زخونا ناي متقعت درونات يخون لسماياو سقاتات مفشال عوي تارخ تصاوتاين بتوسخون زخونا قجتات ويمتغتاخ تقولتا تقدما نمهدا العل استراتيجيكا ورب حلوان بحفشا زسقمت زي إبترا أبتي بترقاقام زي مرقاقا أزر إزلو لعل قطبا بنصتاونا قداسنة زلو قايه بحري دحننت حقران محلاو لعلاون نتان محلاون زقورتو استراتيجيكا ومتادراون وسانا مخانة قليز الله إرترا زمناويا ناي سلالان متقعت تكنولوجين تعتق كم زلاون اتزينا بتوسخير إرترا نتبي إثيوبيا زقرب زلو ناي أف دق بحر حتوتات ملو بملو كم تنزقون معربويان مع كانت زينا زقربو زلوا شافنا دما متحس لولا والنتي بمبال كاسيسا واشنطن حبرات منقسات أمريكا زركب إمباسي إرترا بأمريكا بزغرب أوان بمعربويان مع كانت زينا بزعبك قرن أفريقيا زوز أشافنا بصنع قوامي كبلي مجلس أوتي زلا أبت مجلس إيو ندوتش فيلا جرمناو مع كان زينا كومدما فورين بوليسي زبهال مربو حبريتا تاريخ ناي إرترا بمتأمزازن ناي إثيوبيا ناي جزءات مسفحفح حرفان حقاو ملكعنا مهابن فاتينكم بمبالي كاسيسو ومزلا إتي إمباسي أوتيو أبزل مجلس نخلت يوم مع كان زينا نتاريخ إرترا زنابع ترخاتات أغربهم إلو كخصمن كله نتي إثيوبيا ناب بحري لولاو مأتوي نمركب التكايدو زلات صعريلهم ناي إثيوبيا ناي بحر حرفان أنا إيسهم بمغربهم دما ناي إثيوبيا ترخات زدقف مجلس يوم زوج زلو كمون نزباو دبلوماسي إرترا كم صار إثيوبيا أمثيلهم بمسألهم ناي إثيوبيا مرقصي زدقف مجلس يوم زوج زلو بمبال نتن معكنات زلو قريتا أسمع له እቲ ኤምባሲ ኣብ መግለጺ ቀጺሉ ንግዳዊ ናይ ወደብ ኣገልግሎት ምርካብን ግዛታዊ ሓድነትን ልኡላውነትን ምጥሓስ መሰረታዊ ፍልልይ ዘለዎ ጉዳይ ይከበልን ከሎ ኤርትራ መሬት ኢትዮጵያ ደልያ ከም ዘይትፈልጥን ብታሪኻዊ ኣገባብ ድማ ብዘተ ዝተበጽሐ ስምዓት ኣቢላ ንግዳዊ ኣጠቓቕማ ወደባት ንኢትዮጵያ ደጊፋ ከም እትፈልጥ ክገልጽን ከሎ መላእ ዓለም ወደብ ኣልቦ ሃገራት ግዝኣት ጎረባብተን ከይሓተታ ብጎረባብተን ኣቢለን ንግዲ ከም ዘካይዳ ይገሊጹ እቲ ኤምባሲ ቀጺሉ ቆጠባዊ ድሌት ወይ ጂኦግራፊያዊ ኣቀማምጣ ከም ምኽንያታ ልኡላዊ መሰል ጌርካ ምቕራብ ንዓለም ለኻዊ ሕጊ ዝጥሕስን ዞባዊ ዘይምርግጋእ ዝፈጥርን ሓደገኛ እዩ ብምባል እውን ኣጠንቂቑ እቲ ኤምባሲ በተወሳኺ ነቲ በቶም ማዕከናት ዜና ኤርትራ ብ1993 ካብ ኢትዮጵያ ተገንፂላ ዝብል መግለፂኦም ክቃወሙ ከሎ ንኢትዮጵያ ድማ ኣፍ ደገ ባሕሪ ሲኢና ዝብል ቃላቶም እውን ንናይ ኢትዮጵያ ትረኻታት ዝድግፍ እዩ ብምባል
ኤርትራ ኣካል ኢትዮጵያ ኮይና ኣይትፈልጥንያ ካብ 1890 ጀሚሩ ናይ ጣልያን መግዛእቲ ድሕሪ ካልኣይ ኩናት ዓለም ዝነበረ ናይ ብሪጣንያ መግዛእቲ ኢትዮጵያ ጸኒሓ ብ1932 ሰረዘቶ ምስ ኢትዮጵያ ዝነበረ ፌደሬሽን ኤርትራ ኣካል ኢትዮጵያ ኮይና ከም ዘይተፈልጥ ምስክር ታሪኽ የድሕር ምባል እቲ ሃገርካ ድሕሪ 3 ዓሰርታት ዓመታት ዝወሰደ ብረታዊ ቃልሲ ውድብ ሕብረት ሃገራት ዝተዓዘቦ ረፍረንደም ብምግባር ዳርጋ ብምሉእ ድምፂ ናጽነታ ኣረጋጊጻ ኢሎ ብዛዕባ ዶብ ኣመልኪቱ ድማ እቲ ኤምባሲ ነቲ ድሕሪ 1998 ክሳብ 2000 ዝነበረ ኩናት ዝተኸተመ ስምምዕ ኣልጀርስ ከዘኻኽር እንከሎ በዚ ስምምዕ መሰረት ክልቲአን ሃገራት ቀያዲ ዓለም ለኻዊ ሽምግልና ተቐቢለን እየን ናይ 2002 ውሳነ ኮሚሽን ዶብ ድማ ንጉዳይ ዶብ ክልቲአን ሃገራት በመግዛእታዊ ዶባት መዕለቢ ገይርሉ ኢሎ بتوسخ إيرترا أبتب من قدني أمريكا إمباسي أجرا وتياتو زلاق قبر ملسي نتي إيرترا مسجبسي الصومال سعود عرب حبرات إمارات عرب أمريكان زلوا ركبات كم سأرى إثيوبيا من قصقاص غير كم مقربو كتنصقون كلا كما حنتي أبقى أي بحر زلها قرمت أنتما زمدناتات وصاي إيرترا ببهرو أب نقدي دحنة وفرن استسرتها كم زخونن أبي إثيوبيا زتوكورة زخونن ممخنيتا زيد اليوم مخوانن قاليتو بزعبة بوليتيكاو سرعة إيرترا من سمين كوريا الناس أصيركا زقبر ممسال دما ملو بملو نصق مخانو كتقلص انكلا دحرزز حج زلو نا إيرترا مريحنت دما زمص كال مريحنت أب تحتي إيرترا أب زي مرقا كتأتو تخولو الله ويلو زقرب قمتاتون مسرز زي بلو مسكونت زي قادو بمبالون نصيغاتو لا ملو اسم عطنكو تدبلي زتمارو كل غزي حملش انت شعتميتن سبعان شعتن زتمارو كل وق حموشاي ورار معرق اب غزي من مراخ اسرا لقا كوربارال زتمارو كل بوتا اقرع كمارخن كلو زنبرو احادو حموشتميتن سلستن قبر هايل ساقوا باجا اب ساحل تماريخو اب زنبرولو زلقبتو كم بصبات صبا زرعمت ابشاو عينت بصنحنا نابشاو من عينت بنسقر كم مركوز تلققلو عامت شحنت 983 ناب إهيدن تلقيقو هلو وتهدراو معرك أبز حج اوان جنرال عسراي وانا وسرح امباسادر إثيوبيا اب كينيا منجي مرمرن سنداتن إيرترا قال محتت مس جنرال أبوادولا جمدا كريديت سافاري بريس بايتا سلاقي زحازو مسمر أمونغو نقفان سميناو سحلن زنبري كفوت مسمر حيزو نأقرع عزت أمت مجرش تعلامو قدما نختما نقفان مقوطتار إذا جنبار زي بتلومدو سالساي جنبار حداق إفلات عبز مسمر زي كاب جنبار نقفا بهوتوت زمتا كلت حيلتات هزباوي جنبار حرنت إيرترا مسمر زحزان يرن عبزي إدما كبير كوينات استغايده عشان سلامون زخون زبي كينيا زركبلو نيروبي وعلى سلام كنا كايد زمرتنا عوت نصمدو عوت نحفاش عوت إني تتعايزنا أبتصمد عسيلنا زلنا هزبتات زباز مرقت يوم نتصوري أيفان نخينات نبلا لنا سلام نممتاز خفل كل واقاد ما يخفلان بتعاد وجن كينات زوج سلف بالسجنة بتعاد ما كينات يترفز بالهزبتات كرنا أفريقيا تقدم له أبزخونة تاتزي دقف أهقراو محبر السبا قداسيو ودب حبرات هاقرات أفريقيا وحبرات يكون كالئ من سلامن من تربعا هزبتات نسرحن كال سنين زبلو ودابتات بجبوت تقداس النوتو من عقمو من زحتة تلو تحواس مدرخ أبكرنا أفريقيا تغسيتو له تمالي إيرترا عندي هير كينا تخفيتو من قصدي هلوني بان تايروس بيروس الفكر نيرو بالشعبية إزباج هذا بلي زبحال فكر دلوسي قلم الصندوق ملصولو مسبولكم السوداء ده مروخي أفتر الله إد كان لعل تراي والله برزو يحزو إقرأ فتيلو مني زغنا أب نيروبي أمنت على من دغو زت قبر وعلا باتشا لبا من تغينو حيال الملسيز جيجناكو يكون أبرك تم إسيا جيجناكو يلا نبز متري جيجنا خبر كلهوجي نعلامو جيجناي أفتح ذا أمنا نقيب لنا نعلامو مالي نسو ذا أمنا العلامة دي نقيب لنا سلازي نسو ذا أمنا العلامة نقضيب نعوز مسك سب أفريو إسياس
أفري نعوز مسل سبات أفري نعوز مسل هاجر قريطي نعوز مسل إلهما قريطي 3 عامات ملو سلازي زوب سبات اليوم كاب إلهمهم نقضي يبلو سبات علو ناي شعبية سراويت بايزوي تأجس كل شيء تعزي كي تكون كوالا فتنا هنا ناي 5 عامات كلهم 5 عامات نر طرنا التاريخية مستنا إثيوبيا سراويت تحاوش خواجة أخلا سقول تحاوش يكون الواجع سو أمناتهم بلاني خا قدي تاخذ أتول جباك سو توم من حليواي نجزع مزع توم من إرترا جنرالات يوم تبلان لو تصوتنا وجا بلان سو تخالي سراويت ناوي لأت ولا تلاقي تبع سراويت لك ولا تمكلك ناوي خات أتم بي خاو جنرالية حلفية أزازية اختلي تخلي بقى كله قرنيا هنا أو نحر حرق زيادة توم أزاز بولم بعد እቲ ፕሮፓጋንዳ ክንፋሕ ፀንሕ ባላንችና ብልጽግና ብሓንቲ ውግእ ፈሪሱ ብጃሃራት ተነፊሑ ቅብቀብ ፀንሐ ስርዓት ሸረሪና እንፊሳቶ ሸረሪና መኽፈትና ይሰፊሕ ኩና ድያ ወላ ናይ ሓደ እዋን ቀንጠብጠብ ኢድ ዝቐንጠበት ቀሲልና ክንሪኦ ኢና السرعة بزعباتي مسبح حمد إثيوبيا خون كم قتل زرقفة هوت مساكن إثيوبياويان انتاب زي تزاربة بزعباتن بمانتي كاب سماي وريدن نمريت تلاقع درونات جن قرب في كبل تسميو أبي أحمد نايدرون تكنولوجي بينوز فولتو بحتى وأكال جيريو ننبس قميت واتنيو عشان كويدو تعداقا وريد كات شمتاق أحد خون الدرون ندرون زمكن كإلت قوات مليخو مغالستو حليفهم كم صنحو زرآيي نيرو وعلو شررينا تبعات دك تقراي زرآية فتنين نتا أحمام مزبط تغقاطمو زلعلا إيرتراخا أتبقو كذكرا غيراتون بزعبا حلنجي إيرتراخ سابابي تور ويرغم زلو كنيلة بعليك واقعي كساب زاري كرد زقبر الله زلو خموتكن بتري إيرترا أبدحر معصو وي أبسنكي تقميتو زلو كاب سفرو معاسي قوتس أبي خارم كساب كندي زبلوغن دفع إلنا خنريوينا إتا زلوا يبلان كتب بحال سنحت تقرايكوا أب شرري تاتحيزات طمال حدا بوليتيكان قان تمهرتن زي تسقبت كاب تسرقيا العلم بزعبا حنت فيستوما ونحدرا زي كل بزعبا قداي بحر نخزارب فادلا خدينهم نابس كرينام تيوم ازيا إتانا يموداتا تنقاق حيل بالتسقنا خوينا خليفان كاب كتما اسمرات بقيسنا بعد تيرافورلو سمبر حليفنا دعرق قبل سبتين حنا بدعرق قبل متسين حدا عبي اسمباري فصامي سلت استخستينا متينا مالتي حنت ولادي تاب حدا دقيق 4 دقيقه سيناتهم ابجيغا اتم انا حدا حدهم كصحابو قولو بهيوت كترفي قالون مالتي زخوركم تحدث ازي اسمباري كاسك حكا حدا هونه فصامي تخسيتر لبز حجوان اب اسمرا دارغا ارترا مولو تسمعين بدغر لهم دما تفلطوهم كاب دحر حجون دقنا كل غزي زالو ما انت نقرا لكم مدب عزي عباي كل ما هر لا دلنا كل غزي دقنا بيوعدو ابي مسين ابي خد مسمن خدو بتخكل مفلاتي 4 يوم ولداتا نقوم سكودو دحر كملسو اي كالون مالتي كمين يرت فصامي دما كلهم بعلاتها ولادي كومون بمولو تعادي او شيشت كلهم ودينا يصبينالو مالتي بو اوعي حزينا مزنا زلنا مونياتو زمناون كابزي نايرو معانتي فصامي قال نغير كمهارلو مونيتا بتحزا دقنا هنا حلوا دقنا هون استفرالي رديت كلنا لو بدح حجي مالتي بعتو كن كاتلو مالنا دقنا مالتي نحجينا فصامي خمياس كحك حد هنا حزان هنا فصامي كمين يرو كله بريكو طرابينا نابخمو كنوبلنا سكالنا مالتي زغوركم تعزتنا سرنا يمكنتا أنا مش ندعي عبد الله حدا ولا عيت تصبي 4 يوم دقيقة كم سخون هي لفت صباح أنا دقيقة كم ده حسبي ده زي فين جوير ساعته نقول لا أفلنا كوينا سؤالنا ده سبسي كاب حدا جزا حدا تنفس تطفر بلا 4 تنفس تطفر يفلتني التعبابي مصدحن داي سب نزغن فلت نفلاي عرب أول سفلتنا كبابي قراوتي كلن فلتن نشات كيبالكو أطرق كيبالكو دقيقة حدا كمان كابو بطاطا مخون كاب جرز حجزني يبلين أنا بعلي بصفري إذا حسكو هاني بقى أبطال زبلة هاني بعلو عربي على دفع فحمو غيرو لا شكتا فمدارو لا شكتا عربي على دفع مالتي يحجزني دقيقة بقى بعلي كرب كل سبب سلازق الكوان كل سبب ما خلنا دقيقة أبتزك حصل لك جزء 5 مركبي ندعي نعي أبكر معاملة زيت وقت السمبرات هذه أنا كابز خطأ ولا حتى نكريله
እዚ አባል ጽምዶ ዝኾነን ፍትሐው አንደቦቱን ቅዱሳት ተሐሳስቡን ኣብ ልቢ ኤርትራውያን ጥጡሕ ቦታ ክረክብ ዝኸኣለ ትግራዋይ ተጋዳላይ አክቲቪስት አረጋይ ወድቢተው ዝበሎ ድማ ንስማዕ እዚዩ ቋንቋ ሕውነት እዚዩ ቋንቋ ደላይ ሰላም እዚዩ ምስ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ጎኖም ደው ክትብል ዝገብር ለባም ቋንቋ ተጋሩ ወድቢተው በወገን ኤርትራ ኣይተኻድን ትጥፋት እንዲያም በወገን ትግራይ ይዝካድ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዘውፅሕናዮ በደል በወገን ትግራይ ይዝካድ ስማዕ ነገርካ ኩናት ተኻይዱ ቦም 1998 ዝልጎ ኩናት ንሱ ጥራሕ ኣይኮነን ኩናት ተገዛ ዓርሱ ዕንወት እንጀምፂ ማዓት መንእሰይ ረጊፉሉ በወገን ኤርትራ ማዓት ክሳራ እዩ በወገን ናወ ማዓት ክሳራ እዩ ካብ ኩለን ላዕሊ ህይወት ሰብ ይወልዑ حد نزي شايفين كده فين كان نحن انا تبدلنا نار كان نقوخا ايكون كانت خد تناشاو طلعت نسوق نتقعي ونحن ونتقعي هنا عقينا تلزخونه اتا انا حنت زي قبلاكن دحرت خوينات زنبره عيسى عمت ايرتراويان يحوات يوم دحتو لهم كوينكا قرافت يوم دحتو كوينكا كان عالم قليلكا تفتروا هفتم ودباتهم كي تقوموا غيركا ايكونومينا ارترا يعنيها زي كانت ارترا تسفح قرصو غيركا ارترا حنتي خرميخا كفى بيلكا كزي ارترا نابدخنت نابدحرت كودق غيركا مشي باسكاتكم سلازا انا ابزو وانزي نزوم نفتحن مسلن زقالوسو زلو تغارو انتلاي ناتوم اكتيفيست خوينه ابغوني وصو حزب تግራይ دو انتبولكو من تغاغي خايبلني ገሊኦም ዘይተረዳም ህዝብ ውጽእ ኢሎም ፍላይ እዞም ናይ ቲክቶከራትኩም ዝበሉ ዘለው ገለገለ እንትማል ጽቡቕ ኣደረፍቲ ኮይኖም አርቲስታት ኮይኖም ክነጠኛት ኮይኖም ነኽብሮም ዝነበርና ከም ዝወልናየ ብ10,000 ብ20,000 በዓለም ንዕዳጋ ቀሪቦም ባርነት ተቀቢሎም መቸም ሓደ ግዜ እንተ ተሸይጥካ ሪከርድ ወነሎ ብድሕሪዩ እዚኣና ለነፈራርሒ ዘንበረካ ካብ መሸጣይ ምሓርካ እዩ ድሓር ኣነ ሰላም የዝደልና ዘሎ ብጣዕሚ ከቢድ ተሓታትነት ዘለዎ እዩ ምክንያቱ ህዝቢ ክምክት ኣሎ ጸላእስ ይቅተልካሞ ኢድካ ሃበ ይበሃል ንህዝቢ ብሄራዊ ፍርሒ ንክትፈጥረ ይስራሓን ስለዚ እዚኦም ወዲ እዚኦም እዚ ዝግባእ ተቐሚጦም ኣሎ ልዕል ደባቲ ኩሉ ግዜ ነባራይ ንሕና ናይ ባዕልና ዕፃ ናይ ባዕልና መዓልቲ መዓዝ ምዃኑ ኣይንፈልጥ የዚ ንኩሉ ሰብ ኣሟይታ ሙቹል ይባል اسمال زقاطم ግን ኩልና ብጣዕሚ ዘደንገፀን ዘሕዘነና ናይ ህዝብና ድሌት ናሻኹዖ ዝወጣና የለበረኻ ናይቶም ብፆትና ሓደራ ሕዝና ህዝቢ ትግራይ ፀገም ክንፈትሕ ሕዝም ፀኒዕና ኢና ክንጣበስ ዝግበአና ንምባል እዩ መቸም ኣብ ታሪኽ ብዙሓት ጠላማት ብዙሓት ከዳዓት ብዙሓት ንህዝቦም ኣሕሊፎም ዝሃቡ ሰሚዕና ኣንቢብና ብዙሕ ነገር ንፈልጥ ኢና ከምዞም ናይ ኣብ ተጋሩ ዝበሉ ዓይኒ ዘውፅኡ ጠላማት ዓለም ለኸ ጠላማት እዮም በዝጋጣሚ ብኽድዓሲ ኖቤል ክሽለሙ ይግባእ ጠላም ዝብል ነዚኦም ጥራሕ እዩ ዝገልጾ ኣብ ሸረሪና ብልጽግና ዘጋጥሞ ስዕረት ኣፉ ሒዙ ስቕ ኢሉ እዚኦም ናይ ኣብ ተጋሩ ግን ህዝቢ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ዝኽልተ ዓመት ነበርቲ ዝኾኑ ናብ ሸራሮ ብመከላከያ እናተሰገጉ ኣብኡ ዘሎ ህዝብና እናተቐጥቀጠ እዚኦም ግን ብኣየር ሸናዒሎም ይኸዱ ኣለዉ ኣብ ሸረሪና ተማሪኹ ሰራዊት ትግራይ ዶኩሜንት ክሰርሑ أمونغو حوحاتن إيرتران زغلقال زلو ناي صمدو أسلالفا نا وتهدراو متحبار يمحبلالو بزبل
ሓዲስ ስክፍታታት ምህላው ዝገልጹ ተንተንተ ፖለቲካ ዞባና ናይ ኤርትራ ታንክታትን ከበድቲ መዳፍዕን ኣብ ደቡብ ትግራይ ናብ ግንባር ራያ ገጾም ከም ዝተሰጋገሩ ሓቢሮም ክብሉ አንጻር ሰላም ይጉስጉሱ ምህላዎም ተገሊጹ። እዚኣ ፖለቲካዊ ኩነታት ቀርኒ አፍሪካን ደቡብ አፍሪካን ተወኪሩ ዝነጥፍ ጋዜጠኛ ማርቲን ፕላውዝ ዘቀረበ ጸብጻብ ካብ ምንጭታት ህዝባዊ መራኸቢ ብዙሓን ኤርትራ ዝወጹ ዝበሎም ጸብጻባት ትማሊ ኣብ ዓምድታቱ ኣብ ዘስፈሮ ሓንቀጹ ገሊጹ። እዚ ዝበዝሕ እዋን አንጻር ኤርትራ ዝዓለሙ መግለጺታት ዘውፅእ ጋዜጠኛ ኣብ ዘውፅኦ ጸብጻቡ እቲ ቅድሚ ናብ ደቡብ ትግራይ ከባቢ ራያ ገጹ ኣብ ዝርከብ ግንባር ኣንፈት ክኸውን ከም ዝኽእል ኢሉ ዝጠቐሶ ወተሃደራዊ መሳርሒታት ብዓዲግራት ማይ መኸዳ ኣቢሉ ከም ዝተጓዓዘ ገሊጹ። ንሱ ኣስዒቡ እቲ ኣጽዋራት 7 ታንክታት 5 ዙ 23 ጸረ ነፈርቲ ነዊሕ ርሕቀት ዝውንጨፍ ኣጽዋርን ካልኦት ከበድቲ መዳፍዕን ዘጠቓለለ ኮይኑ መበገሲኡ ካብ ኤርትራ ይኽብል ዘይወግዓዊ መግለጺ ኣመሓላሊፉ። እዚ እቲ ጋዜጠኛ ብወግዒ ከም ዘይተረጋገጸ ዝኣመነሉ ጸብጻብ ኣብ ግንባር ራያ ኣላማጣ እናወስኸ ዝኸይድ ዘሎ ወተሃደራዊ ወጥሪ ኣብ ዝረኣየሉ ዘሎ እዋን መምጽኡን ገሊጹ። ኣብ ዝቐረበ እዋን ኣብ ምዕራብ ትግራይ ኣብ መንጎ ሓይልታት ትግራይን ሰራዊት ፌደራል ኢትዮጵያን ከበድቲ መዳፍዕን መካናይዝድ ኣውድታትን ዘሳተፈ ውግእ ተኻይዱ ምንባሩ ዝዝከር እዩ።